Omar Haddad est en prison. Il a été condamné à 18 ans de réclusion pour le meurtre de Ghislaine Marshall. لا قلت ليه رجعوا لي هذوك جوج لي جوندار، خرجوني لواحد الكور وبداو كيفليو فيا من يديا رجليا، عراوني كامل كيف النهار تزاد وانا غير واقف ما فاهم والو. بزاف د الحوايج كيدوروا ليا في راسي حتى ما بقيت عارف ما نشد. من بعد عرفت باللي كانوا كيقلبوا على شي قمشه ولا ضربه اللي تبت لهم باللي كاين اثار ديال المقاومه ديال الضحيه، باش هكا تجي التهمه على قياسي ونلبسها، ولكن الحمد لله ما لقاو والو. ومع ذلك جات قدتي ولبستها. ما علينا. وبداو كيتعاودوا الاسئله: علاش قتلتيها؟ جينا من الاخر: انت اللي قتلتها. على قبل الفلوس؟ علاش قتلتها؟ حيت ما بغاش تعطيك لافونس. وعندنا الشهود عليك ليليان مولات الميناج اللي قالتها لينا. وانا مشوكي ما فاهم والو، لساني يتقال. الكلمه اللي على فمي جي با كومبري، وهاد الكلمه اللي وقت ما قلتها كان ناخذ احسن تبربيق. من بعد ردوني لدار نسابي، رونوها ديال بصح ما عرفش علاش كيقلبوا. من بعد واحد فيهم جبد لي حوايجي كاملين، طوم حدايا وقال لي جبد لينا حوايج ديال الخدمه اللي كنتي لابس داك النهار. ما فهمتوش حتى ترجمت ليا مرتي. سولتو على اش من حوايج، قال لي اللي كنتي لابس داك النهار اللي مات فيه مدام مارشال. من بعد ما جبت لي الحوايج اللي كنت لابس ردوني، وهاد المرة داوني ديريكت للحبس. الحبس اللي عمري تخيلت راسي نمشي نزور فيه شي حد. راني فيه دروكا. مع الدخله عزات عليا نفسي وانا مطاشي وجاريني كلكل. وصلت البيبان كترتق ورايا، ودخلوني لواحد البيت وحيدت حوايجي كاملين كيف ولداتني امي. عطاوني حوايج وجوج بيضانسيات، وحده فراش وحده غطا، وكارديان كيعطيني الكارديان. توصلوني لاشومبر، شومبر صغيره بالشاد فيها جوج ناموسيات دوطاج، طبيله صغيره، طواليت صغيره، تلفيزات تا هي صغيره. هو 2 متر على 2 فيها حنا 4. النهار داز عندي عادي، ولكن الليل حاجه اخرى. مع كيطفاو الضواو ديال لي شومبر، صحاب المكان كيطيحوا الراس، وبا جدا بحالي عاد كيبدا عندهم الحبس. شي كيغوت، شي كيبكي. صوت البكا تسمعو واخا تكون تبكي في خاطرك. وانا غارق وسط الصوات كنحاول نحبس دموعي وعقلي راه في الفكره، وانا متكي في بلاصتي وبكايا بالسيلونس. الوقت حاس بيه واقف، دقيقه كدوز بعام. تقدر تفكر الذكريات ديالك من وانت بين يدي القابله لدروكا، تقدر تفكرها في ساعه. الوقت ما كيتحركش ديال بصح. ما علينا، الايام كدوز. ومن زاري لقيت واحد السيد جزائري سميتو ماجد، تعامل معايا بحال خويا، تعامل معايا ديال بصح. كان كيترجم ليا الاخبار وشنو كيتقال عليا في لي جورنو في التلفازه، وكان كيعنى بيا. حتى دوك الدراري اللي كانوا معنا في لا شومبر عاونوني وتعاطفوا معايا بزاف، وبداو كيعلموني فرونسي. خويا ماجد طلب من المدير ديال الحبس باش يكون هو المترجم ديالي من يجي المحامي، وفعلا المدير وافق وماجد هو اللي ترجم ليا. من بعد ما هضرت مع المحامي عطاني امل باش انني ناخذ البراءه ديالي، قال لي ما عندهم حتى دليل بانني انا القاتل، وباللي طلب الخبره على الضرب اللي في الجثه والخط اللي مكتوبه به اومار ماتيو، وهاد الخبره هي دليل البراءه ديالي. ولكن الامل كله ضاع مني، حتى الخبره خرجت ضدي وزاد تغرقتني. من بعد ما الخبراء بدلوا الراي ديالهم، علاش بدلوه الله اعلم، اللي عارف دروكا هو غرق. الحاجه اللي كانت كتدخل عليا الحبس ديال بصح هي الزياره، وبالضبط الوقت اللي كيعيط الكارديان بسميتي. بمعنى الزياره سالات، الوقت اللي غيخصني نرجع للواقع ونخلي مرتي وولادي ونرجع للقريه اللي كنت ديما كنلقى خويا ماجد كيخفف عليا الالم اللي كنحس به ديك الساعه. ولكن دموع الوالد ومرتي وولادي والهضره اللي كتقال عليا في لي جورنو وفي البرامج في التلفازه خلاتني نحقد ونكره حياتي. وقررت نقريفي، او بمعنى ندير اضراب عند الطعام. دازت 3 جو وانا هكاك تا تحت وسط الكور. بقيت هكاك 9 ايام، لا ماكله لا شراب، تا صافي ما بقيتش قاد نوض من بلاصتي. كان خويا ماجد الله يكثر خيره هو اللي بقى بني، كان كيعيا معايا غير باش نشرب واخا يجري ما ديال الماء. ولكن كطرافت الفكره كاع حتى نهار اللي شفت فيه ملك الموت وهو داخل من الباب ديال لاشومبر والسكوع. خويا ماجد كيغوت وكينقص وانا ما كنسمع والو، كيبان لي غير الحركات ديالو. حليت عينيا لقيت راسي في السبيطار، يد مضروب فيها السيروم ويد مضروب فيها مينوط مع الراس ديال الناموسيه. هاد البلان اللي وقع دار بالبالة في فرنسا، بزاف الناس تعاطفوا معايا، ميم دوك لي جورنو القنوات اللي كانوا كيسبوا فيها كيقولوا هضره اللي اصلا ما كايناش. نهار المحكمه كانت الدنيا مقربله، باب المحكمه كان عامر بالصحفيين
وانا نازل من الفارغونيت والصحفيين كيغوتو وكيسولوا فيا، كلمه واحده اللي قلت: انا بارئ، انا ما درت والو. دخلت المحكمه وحتى المحكمه كانت عامره بالبشر. القاضي كيسولني وعينيه باينه فيهم الحقد والكراهيه ليا والعرب ولي ماغريبان بالاخص. واقف حدايا المترجم حيت ما كنفقه والو في فرنسي. قال لي القاضي نعرف شكون انا. وانا في الوقت اللي كنهضر بالعربيه المترجم خدام كيترجم للقاضي، والتعريف هاد المره كان مفصل. انا عمر الداد، تزادت في 1962 نهار 1 في شهر 6 وبلا بلا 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 بلا. سولني علاش قتلتي مدام جازلين مارشال. قلت ليه ماشي انا، وما نقدرش نقتلها حيت كنت كنعتبرها بحال الام ديالي. وسولني واش بصح ما كنعرف لا نقرا لا نكتب. قلت له انا ما دخلتش للمدرسه، خويا الكبير بوحدو اللي دخل للمدرسه وهو اللي قرا فينا كاملين. انا كنت مقابل الدار وخدام عليهم. هو يعاود يسولني واش عمرني قريت في المسيد. قلت ليه هي. هو يقول لي اذا كتعرف تقرا. قلت ليه هي قريت ولكن ملي كان عندي 7 سنين وما طولتش فيه. هو يقول لي هيك كتقولوا في البلاد عندكم اللي ما يكتب ولا يقرا لازم يحابي راسو في التراب، وقالها بالعربيه. ودروك عاد عرفت داك الحقد والكره كامل منين جاو. اكيد كان ساكن اما في المغرب ولا في الجزائر ولا في تونس. المهم ما علينا. جاوبته علاش غنحابي راسي في التراب. هو ينطق المترجم وجاوبو تاعو. ضربته الغيره على البلاد ولا على ولاد البلاد او ولاد الدين. المهم الجواب تاعو كان في شكل، وقال لي بزاف ديال المسلمين كيصليو وكيقراو القران بلا ما يكونوا كيعرفوا يقراو او كيعرفوا يكتبوا. القاضي ما تسرطاتش ليه وبدا كيغوت على المترجم وقال ليه خصك تدخل سوق راسك، ماشي انت هو المتهم، ماشي انت اللي تطرح عليك السؤال، ما من حقكش تدخل. المترجم اعتذر منه وسكت. وانا نقول للقاضي بلي ما كرهتش نهضر معاه بالفرنسي باش نوصل لك لي سونتيمون ديالي كاملين، ولكن الغالب الله. من بعد جبدوا البيبان اللي مكتوبه فيهم اومار ماتيي، هما جوج، واحد مكتوبه فيه اومار ماتيي بالتم ديال مدام جازلين، والاخرى مكتوبه فيها اومار ماتي بنفس الخط وبنفس الدم. قال لي القاضي شوف هاد البيبان. قلت ليه ماشي شغلي. ترجم عليه المترجم بطريقه زوينه، ونض المدعي العام كيعرض الاوراق ديال الخبره للقاضي، الخبره اللي غادي تغرقني حبس، وكان فيها المقارنه ديال الخط ديال مدام مارشال مع الخط اللي مكتوب في البيبان بجوج. الصراحه عييت ما نحاول نفهم شنو داير في وسط المحكمه وشنو داير ما بين المدعي العام والمحامي ديالي ميتر فيرجيت، ولكن والو. المهم الخلاصه بالنسبه للخط لقاو تطابق فيه من 2 من 3 ديال الخبراء. على هذا الاساس بدا الميتر فيرجيت الدفاع ديالو، وكان كيبان لي من الشوفه ومن الطريقه ديال الحوار ديالو ومن الطريقه ديال الكلام ديالو باللي مزير الخبراء وحتى المدعي العام. كان كيبان لي كيهضر بثقه. الخبراء 3 مرعودين وهضرتهم فيها شويه ديال الارتباك وكانوا مزيرين. من بعد بزاف ديال الهضره جات الوقيته اللي غادي تنطق فيها الحكم اللي اعتبرني مذنب بجريمه قتل، وتحكمت ب 18 سنه. الصدمه ديال 18 عام مع المنظر ديال مرتي كتغوت وبا كيبكي ونسيبتي كتبكي. هاد الموقف ما تمناش لهذوك. رجعت للحبس. داز الوقت والنهارات كتشاب، كل نهار كنعيشو نفس النهار في الحبس. حتى حاجه ما جديده من غير لابيل ديال الحباسه اللي غيخرجوا والحباسه الجداد اللي غيدخلوا او البوا جداد. من بعد عام خويا ماجد اللي كان مونسني واز بالي وتيتعامل معايا خرج من الحبس، ونصحني باش ندخل نتعلم نقرا ونكتب في المدرسه اللي كاينه في الحبس. ولكن هادشي كله ما كانش كافي باش نقدر نتحمل هادشي كامل. مرضت نفسانيا وغرقت في الاكتئاب وفقدت الامل في الحياه. وفي واحد الصباح بداو كيخرجوا الحباسه للكور. انا ما خرجتش وبقيت هاد التصويره فيها مرتي وولادي بجوج، وانا كنشوف فيها وماكينه الحسانه في الجهه. بلا ما نفكر هرست الماكينه وجبت منها الغازوار، شهدت وصرت الزيزوار. الالم باش حسيت ديك الساعه ما كانش الزيزوار وهي كتقطع في حلقي، حيت هاد الالم هذا والله ما يسوى غرام ديال الالم اللي كنحس به وانا مظلوم وبعيد على عائلتي وحبابي. ساعه منظري اللي ما عرفت واش نسبو ولا نحمد الله عليه. الزيزوار ما دارت ليا والو وحلات ليا في قرجوتي، وقدر الطبيب ديال الحبس يجبدها بلاصه ما نطاح وانت زدت غرقت. والاداره ديال الحبس اعتبرتني خطر على راسي وعلى اللي معايا في الشومبر. هادشي علاش حطوني في الكاشو اللي هو الحبس الانفرادي ومنعوا عليا كلشي، حتى من الحوايج اللي لابس حيدوهم ليا، غير انا والارض والحيوط وباب والبرد ديال شهر جوج. داز عام تقريبا من ورا هاد الحادث، وهاد العام تعلمت فيه القرايه والكتاب. وفي واحد الصباح جا عندي ميتر فيرجيت وجاب لي 2 الاخبارات. الاول هو الكتاب اللي فيه قصتي، الاول اللي هو الكتاب اللي فيه قصتي اللي كان كاتبه هو خرج للعالم. وهذا البلان فرحني، على الاقل الا مت او طرات شي حاجه غيكون واحد الكتاب اللي غيكون فيه شكون انا
ماشي دوك الكذوب ديال الصحافه وديال التلفازه اللي كانوا كيقولوا عليا. والخبر الثاني هو الملك الحسن الثاني الله يرحمه مهتم بالقضيه ديالي ومتعاطف معايا، وصيفط دعوه رسميه لمحامي ومرتي باش يجيو عنده القصر في المغرب. كنت فرحان اللي الملك الله يرحمه وبلادي ما تخلاوش عليا، ولكن ما بغيتش نخرج غير هكاك، نخرج ويبقى الطومبو ديال مجرم وقاتل لاصق ليا في داري طول حياتي، وغادي يبقى لاصق ليا في داري انا وولادي وولاد ولادي وولاد ولادهم. والاكبر من هذا الشيء هو غادي يولي طابع على لي ماغريبان بصفه عامه. لي ماغريبان قتاله، سواء مغربي سواء جزائري سواء تونسي. هاد الفكره هادي كانت تركب فيها الرعب. انا كنت باغي نخرج بالبراءه ديالي، نخرج وانا بارئ، حنتي ما قتلتش. بغيت نبرأ سميتي ونبرأ عائلتي، والاهم كيف قلت هو نبرأ المجتمع ديالي، المجتمع العربي والمجتمع المغاربي والاسلامي. انا ما بغيتش نخرج غير حنتي الملك خرجني، انا بغيت نثبت البراءه ديالي. الا خرجت بهذه الطريقه غنبقى طول حياتي انا المذنب في نظر المجتمع الفرنسي. المهم حاولت نعطل الامر وما خرجتش ديك الساعه. ومن بعد عامين قال لي المحامي ديالي باللي الملك الحسن الثاني الله يرحمه جاك شيراك راه تفاهموا باش يجيني عفو رئاسي. ولكن النهار اللي جا فيه الملك الحسن الثاني لفرنسا مشى هو البار خرج قرار باش نخلص للدار. الحمد لله الفرحه اللي في الدار نساتني في كاع اللي داز عليه. الفرحه ديال الجيران اللي ما مني ما عرفتهم ولا شفتهم اولا تكلمت مع شي واحد فيهم. الفرحه اللي حسيت بها وانا كنشوفهم فرحانين بيا، فيهم عرب والتنصار فرحانين انني خرجت من المحنه ديالي. دازت ليا من خدمت بزاف وباقي لحد الان كنحارب على البراءه ديالي، وغنبقى كنحارب عليها حتى النهار الاخر في حياتي. دازت اعوام وفي 2002 لقاو واحد الحمض نووي ديال الراجل في البلاصه فين مات مدام جازلين، وبالضبط لقاوه في الحيط وبالزرواطه اللي مات بها مدام جازلين. اون فوا وصلتني الخبر مشيت كنجري باش نكون انا اول واحد يتقار ليا الحمض النووي ديالي مع داكشي اللي لقاو بلا الحمض النووي اللي لقاوه في الزرواطه وقع فيه تلف، وما عطاهمش بالضبط ديال من. اما كل لقاو ديالي ديك الساعه ما غاديش يكون فيه تلف، ولكن القضاء الفرنسي ما نصفنيش، وما بغاش يبان باللي كان جاي بالقانون اللي كيمثلو او بالقضاء اللي كيمثلو. كيف قلت غادي نبقى حياتي كامله وانا كنطالب بالبراءه ديالي، ماشي غير كنطالب بها، غنطالب بها ونقلب عليها. انا عمر الداد، انا الباري. السلام عليكم.